يا معلش يعني عايز اسالك على حاجه ممكن تكون ما تخصنيش يعني، بس انت ليه عقدت ادم قوي كده على اللي عمله معاكم؟ اللي انت عملته معايا ده بالظبط اللي ادم عمله معاكم بالظبط. اختفيت من حياتي ولغتني من حياتك تماما، ورحت انت بقى تعيش حياتك زي ما انت عايز. لا بس والله لا تصدق، برضه كل اللي ادم عمله ده برضه انضف منك 60 مره. انا اسف يا شيخ. لا اسف على ايه؟ ليه اسف على ايه؟ انت اذيتني مثلا او خالص؟ انت اكتر واحد في الدنيا وجعتني، اكتر واحد، عشان انت اخر واحد في الدنيا كنت اتخيل ان انت ممكن تطلع خاين قوي كده او غدار قوي كده.